النيورونات أو الخلايا العصبية هي المادة التي يتكون منها دماغنا وجهازنا العصبي. إننا نولد مع هذه الخلايا، أما نموها فيتوقف بعد السنة الأولى من العمر. والخلايا العصبية هي الوحيدة التي لا تتجدد في جسم الإنسان، أما تشعباتها وفروعها فتستمر في النمو. هل تعلمون أن حجم 100,000 منها لا يزيد عن رأس دبوس، بينما عدد التشابكات بين أطرافها يحتاج إلى آلاف الأرقام لكتابته؟ أمر صعب التصور، أليس كذلك؟ ما هو عمل هذه البلايين من الخلايا العصبية؟ إنها تساعدنا على فهم واستيعاب العالم من حولنا. كيف؟ لندخل الآن في إحدى الخلايا العصبية وهي تقوم بعملها. ما هي أخبار العالم الخارجي؟ قد وصلت رسالة. يوجد أخبار من الخارج؟ ليس الكثير، فقط الكثير من الغبار، ونتنفس بصعوبة ليس إلا. المعلومات التي لدينا. القسيس سبعون يخبرنا أنه لا يحب الغبار. ماذا نفعل أيها الرئيس؟ أرسلوا له أن الوضع محتمل عليه أن يصبر. القسم 803 يتنفس بصعوبة. فماذا أفعل له؟ هذا طبيعي أثناء الركض. لا سمحت لي، أنا لا أوافق أبدا. معلومات من الحجرة تقول أنها جافة تماما. كيف يقول هذا النقاط؟ جلد الأقدام يخبرني أن أربطة الحذاء مشدودة جدا. عليه أن ينسى ذلك فقط. لكن جلد الأقدام يحب. اطلب بعض اللعاب للحل. سهلة بسيطة تحل المشكلة. لا أعتقد ذلك. أعتقد أنها ستسهل. وبهذا لا نصل إلى حل. أخبرها أن تخفف السرعة وتبلع ريقها على غير. إن لم يوطن الأولاد بأنفسهم فلن نتحمل المسؤولية. لسنا هنا للانتقاد بل للتنصيت. إنهم غير مستعجلين، لكن من يعود هذا الوقت الضائع غيرنا. اسمع، خليتنا تستقبل حوالي 30,000 معلومة لتصنيفها، وبهذه الطريقة لن تستطيع تصنيف شيء. لقد تم اقتراح عمل سالة بسيطة. لماذا لا نصوت على الاقتراح؟ لقد ربح الذين يؤيدون السالة. القلب يجب أن يسرع، هذا أفضل الموقف. لنصوت ثانية ونرى عدد الموافقين على اقتراحي. لقد حصلت على الأغلبية. أمر الآن بعمل سالة طبيعية والإسراف في نبض القلب حالا. أنا سريعا يا مايسترو. بما أن المشكلة قد انتهت، أريدكم أن تعرفوا ما يجري هنا بين المعلومات الداخلة والخارجة. علينا أن نكون قادرين على إيجاد كل المعرفة وكل الذكريات وكل الحساسيات المخزونة في الدماغ والتي نستعملها دائما. ألا توافقون يا سادة؟ وتنتقل المعلومات من خلية إلى أخرى ويحملها المراسلون السريعون. أظنك تعرف طريقك. طبعا سأذهب رأسا إلى القسم العاطفي وعليهم أن يتدبروا الأمر. يتدبروا ماذا؟ كيف يوصل الرسالة إلى القلب. وأنت هل تعرف طريقك؟ نعم، سؤال سخيف. بالطبع أعرف طريقي. سؤال سخيف، لا بأس يا سيد العارفين، ولكن سأقول لك شيئا. أنت محظوظ، فالسؤال رد فعل طبيعي، ولهذا خذ الطريق القصير. طريق القصير؟ القصير؟ ألم يعلموك هذا؟ السؤال رد فعل طبيعي. بإمكانك الذهاب رأسا إلى مركز العمل دون المرور بالدماغ، وعند أول تقاطع تذهب إلى قوس رد الفعل. قوس رد الفعل نسيت طبعا. ولاد آخر زمن كل ما يفكرون به هو الاندفاع كالمجانين. ما الفائدة من السرعة إذا كنت لا تعرف إلى أين تذهب؟
هل تعرف كم الوقت الآن تأخذ؟ وأنا في الطريق كلهم كانوا فوقي، أمامي، خلفي، بجانبي، في كل مكان. أحاطوني، بهدلوني، دعسوا علي يا عمي، غير معقول يا عمي. هيا هذا مكانه. ليذهب مراسلو الأعصاب للدموع والعضلات الصدرية لعمل سعلة بسرعة. انتهت المهمة بسرعة وانسى أكثر من 1% من الثانية. كان وقتا ممتعا. بدون تدافع رجاء، لا تنسوا أن كل منكم مفتاح خاص لا ينطبق إلا على القفل المخصص له فقط. بدون تدافع رجاء، لا تنسوا أن كل منكم مفتاح خاص ينطبق على القفل المخصص. لا تسمع هكذا، ألم تتعلم الآداب؟ هنا من الدائرة. زيحوا هنا انطلالي. أين مكاني؟ أين أذهب؟ أي ورطة نحن فيها ثانية، ولكن المعلومات يجب أن تمر.